Le match ديال غدا ان شاء الله باذن الله يكون l'entame ديال la compétition. كيف ما كيعرف الجميع، هاد les compétitions كيتلعبوا على جزئيات، sur des petits détails اللي هما صغار، واللي غيتحكم في هاد les détails ان شاء الله باذن الله ديال المقابلة هو اللي غيفوز، لانه c'est pas l'équipe اللي كتكون favorite هي اللي كتفوز في هاد المقابلات، ولا l'équipe اللي كتكون favorite في ال groupe هي اللي كتحصل على التاهل بالنسبة للدور الاول. مقابلات كتلعب مقابله par match par match، لانه كيف ما قلنا dans les groupes il y a toujours des matchs à gérer، لانه باش تضمن التاهل للدور الثاني. والدور الثاني ان شاء الله باذن الله نقدروا ديك الساعة كيكونوا des matchs اللي هما directs كتلعبهم، كيكون عندهم حتى هما التحضير ديالهم خاص. فلهذا المقابلة ديالنا اللي غتكون غدا ان شاء الله ضد la Gambie فهي مهمة بالنسبة لنا، لانه غتعطينا حظوظ كبيرة باش نقدروا نتاهلوا ان شاء الله بالنسبة للدور الثاني. الفرقة اللي كيلعب فيها في اسبانيا ليغانيز، وانا واجد هنايا مع الدراري 100%، نعطي ال maximum ديالي كيف ما كنعطي في اي compétition، في اي ماتش، لحقاش بالنسبة ليا انايا اي ماتش اللي très important pour moi. نحاول نعطي le maximum ديالي، لحقاش ال point fort ديالي هو انني نعاون le groupe، vu que je suis un leader ديال l'équipe و capitaine d'équipe، يعني انا اول واحد اللي خاصني نموتيفي الدراري، وهادشي اللي كاين. On est bien concentré ان شاء الله الغدا 100%، motivé plus que jamais، لحقاش on n'a pas le choix à l'erreur. كيف ما حسمنا اننا نديرو ال qualification après 15 ans d'absence، حتى ان شاء الله هاد la compétition حنا on est là باش نرومبورتيو la victoire، ان شاء الله نرومبورتيو la coupe، لحقاش on n'a pas le choix، on va faire. وتيق في الدراري 100%، لحقاش عندنا des qualités énormes، والدراري واعيين المسؤولية اللي عليهم، يعني عارفين اش غادي نديرو du début à la fin. بقاو concentrés باش نحاولوا ان شاء الله نونوريو البلاد ديالنا والناس اللي كيتسناونا، ونمشيو كاملين فرحانين ان شاء الله. بالنسبة لي les genres de compétition فكنظن بانه الضغوطات كتكون فيهم، ولكن حاولنا حنا بانه نخلصوا اللاعبين من الضغوطات، لانه déjà عندنا ضغوطات كبيرة في تونس، لانه كيف ما كيعرف الجميع les conditions اللي كانوا في تونس كانت فيهم ضغوطات كبيره. فاحنا خدينا l'habitude على هاد الضغوطات. اللاعبين متحرر، لان ملي كيكون le travail وكتكون واحد الخدمة اللي هي قاعديه، déjà on a eu pas mal de compétitions، اللعابه عندهم une telle expérience، لانه ماشي هذه اول compétition اللي غنلعبوا، لانه مرنا ب des compétitions اخرين، وهذا عمل اللي قمنا به باش نقدروا اليوم نوصلوا لهذا الشيء. ومن ضمن هذا العمل هو التغلب على الضغوطات. فكنظن بانه بالنسبة ليا اللاعبين، بالنسبة ليا الضغوطات كلهم متحررين منها، لانه كيف ما قال الا بغيتي تكون parmi les favoris ولا بغيتي تكون في البوديوم فغتكون كاع le détail خاصك، il faut pas le négliger، و le détail ça fait partie، la pression ça fait partie du détail. الا ما قدرتيش تغلب على le détail فما تقدرش تمشي بعيد في هذه la compétition. فالحمد لله حنا وجدنا اللاعبين من الناحية النفسية و mentalement ils sont prêts باش ان شاء الله يبداو هاد la compétition، لانه كيف ما قلنا le premier match c'est toujours هو la clé ديال بانك تمشي بعيد في اي compétition. اليوم ان شاء الله باذن الله حنا وصلنا هنا لموريتانيا، درنا العمل اللي كان خاصو يدار، لانه كيف ما قال وصار سي عادل ف ça fait 15 ans qu'on n'est pas qualifié. اليوم on est qualifié، ولكن qualifié عن جداره واستحقاق، لان عندنا un très bon groupe، on va l'exploiter ان شاء الله باذن الله باش نقدروا نحققوا نتيجة غدا ايجابية اللي تعطينا حظوظ كبيرة باش نقدروا نتاهلوا لل deuxième tour ان شاء الله. سي هشام، اولا الاختيار ديالنا لمدينة العيون كان simulation pour les phases finales، لان كنا كنعرفوا بانه déjà عندنا l'expérience، لانه déjà لعبنا في la Mauritanie، on était disqualifié في les U19 اللي فات tant que j'étais l'adjoint ديال السي مصطفى مديح الله يرحمه. فكنعرفوا les conditions، كنعرفوا le facteur le plus important اللي كاين هو الرياح. فلهذا اختارينا مدينة العيون للسخونه ديال الحرارة اللي كتكون فيها المفرطه، وحتى بالنسبة للرياح، لانه كيف ما قلت وصلت ليه هاد les compétitions c'est le détail هو اللي كيتحكم فيها، وهاد le الرياح fait partie من هاد les détails اللي ما خاصكش نيغليزيهم، لانه تقدر تكون عندك une très bonne équipe، une équipe اللي كتلعب الكره، ولكن ضد مجريات المقابلة تقدر تلقى جوج حتى ثلاثة الاهداف، لانه الرياح هنايا قوية بزاف. وحنا من خلال التمارين ديالنا كنا عرفنا بانه غتكون رياح قويه، وداك الشيء علاش درنا مدينة العيون وخديناها كمعسكر، وقمنا بمقابلات اعدادية في الوقت اللي غنلعبوا به مع في la compétition، باش تكون عندنا une adaptation climatique و une adaptation pour le vent و une adaptation pour le terrain، لانه كيف ما كنعرفوا المقابلات اللي غتلعب هنا لا بنواديبو ولا بنواكشوط غتلعب على ارضية اللي هي ارضية ديال عشب اصطناعي، وكيف ما كنعرف. الا ما تادابطيتيش وما درتيش واحد التمارين وما تمرنتيش على عود اصطناعي، فكيقدر يدير لك بزاف ديال les problèmes au niveau de l'articulation. فلهذا كانت عندنا une adaptation، واختارينا من بعد ما كانت مشاورات مع le staff كله، surtout le staff médical، بانه اختارينا مدينة العيون باش نقدروا نحضروا فيها. بالنسبة للمجموعه، فكنظن بان المجموعة هي مجموعة متساويه. كيف ما قلتي، فريق غامبي فريق قوي، لانه شفنا حنا on a visionné quelques matchs ديالهم، فكنعرفوهم فريق اللي هو قوي، كي عنده لاعبين عندهم بنيه جسمانيه قويه. كيبقى المنتخب الوحيد اللي ما غريبش على المنافسات، اللي كيشارك تقريبا كل édition، هو المنتخب الغاني، لانه كنعرفوا منتخب اللي عنده. بالنسبة لي فمجموعه متساويه، à part le Ghana اللي عنده une expérience au niveau de cette compétition على مدار السنوات الماضيه. ولكن كتبقى بانه la compétition كتلعب، اللي موجد مزيان واللي غي maîtriser le détail فهو اللي غيتحكم بها، لانه كيف ما قلت لك، انت كتقدر préparer l'équipe physiquement، tactiquement et techniquement، et le plus important c'est mentalement، ولكن كتبقى parfois il faut s'adapter avec les conditions climatiques ou s'adapter avec les conditions ديال la compétition الا بغيتي تمشي فيها بعيد. كنعرفوا الفريق الغامبي فريق اللي هو فريق قوي، اللي هو مر من خلال المقابلات اللي شاهدنا ديالو، ففريق كيتسم بواحد السرعة في الاداء، لاعبين اللي كي harceler constamment le porteur. c'est une équipe اللي هي compacte، équipe اللي هي قويه. ولكن الحمد لله، باذن الله حنا عندنا لاعبين اللي في المستوى الكبير، وغنوجدوا هذه المقابلة comme il le faut ان شاء الله باذن الله، باش نقدروا ان شاء الله نحققوا فيها نتيجة الفوز اللي غتعطينا واحد الاريحيه وتقدر تعطينا حتى واحد l'avantage باش نقدروا نكونوا ان شاء الله باذن الله tête de groupe، باش ان شاء الله ندوزو le deuxième tour ونكون عندنا واحد عاوتاني تكون عندنا واحد la chance كبيرة باش نقدروا ان شاء الله نكونوا parmi les équipes اللي غيكونوا في البوديوم ان شاء الله باذن الله. الصعوبات اللي نقدروا نلقاوها هي كيف ما قلت لك العوامل اللي هي مناخيه، اللي تقدر تاثر على الفريق، لانه كيف ما قلتي الا ما كانتش une adaptation مع le vent اللي هو كيشكل لنا بانه عائق كبير وعائق حتى بالنسبة للمنتخب الغامبي، لانه الرياح قوية بمدينة نواديبو. وكنعرفوا الاهمية ديال المقابله، هو مقابله اللي كتبقى مهمة كيف ما كنعرفوا ف l'entame de compétition بالنسبة لاي compétition، لا la Coupe d'Afrique ديال les U20، لا la CAN، لا le CHAN، لا، فكتكون المقابلة الاولى حاسمه. الى ربحتي المقابلة الاولى كتكون عندك واحد الاريحيه كبيرة وكتقول لك تبدا la compétition بواحد le moral اللي هو كي خول لك بانك تمشي بعيد فيها. والمقابلة الاولى الى ما كانت فيها نتيجة ايجابية فكتدخلك في حسابات اللي هي ضيقه وما كتخليكش بانك تكون عندك une vision اللي هي واضحه. فلهذا حنا كنتمناو ان شاء الله باذن الله، وحنا الحمد لله محضرين لهذه المقابلة جيدة وعارفين الصعوبة ديالها، هي بانه ان شاء الله باذن الله خاصنا نفوزوا بها ونحزوا ثلاث نقاط اللي تخول لنا باننا نكملوا la compétition ديالنا ونمشيو فيها باريحية كبيرة ونحطوا ضغوطات حتى على الفرق الخصم، لان من كتربح نتايا بالنسبة لك l'équipe اللي خسرات كتدخل في حسابات، و les équipes الاخرى حتى هي كيكون عليها ضغوطات كبيره، وحتى بالنسبة للاعبين كيتزال واحد الضغط كبير وكتعطى واحد la confiance اللي تقدر ت aborder بها la compétition comme il faut. اولا كنشكر الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم في شخص الرئيس ديالها السي فوزي القزع، لانه توفرت لنا جميع الامور وجميع الظروف المواتيه باش نقدروا نجهزوا فريق اللي هو في المستوى ونكونوا parmi les favoris بانه نفوزوا ب la compétition ان شاء الله، ولما لا نكونوا parmi les équipes ان شاء الله اللي غتكون في le podium. كيف ما قلت بانه déjà à part le centre اللي كنتوفروا عليه ولا déjà les installations اللي كنتوفروا عليها في المغرب ولا التركيبة البشرية اللي كنتوفروا عليها، فكنتوفروا تبارك الله الحمد لله، حنا فخورين بنكونوا حنا كننتميو للمملكة علويه شريفه اللي كتخول لنا بانه نحضروا في جميع المناخات، لانه كانت la question اللي قبل كنا هضرنا على les conditions climatiques و l'adaptation، l'assimilation pour les phases finales. فالحمد لله كيف ما كانت موريتانيا الجو ديالها فهو مناسب، لان العيون الجو ديالها مناسب و adapté العيون، فكان كون كانت عندنا une compétition اللي غنلعبوها في ظروف اللي هي باردة فنقدروا نحضروا في مناطق اخرى. فلهذا الحمد لله ف tous les composants الحمد لله كتوحي و tous les composants عاوناتنا باش نكونوا ان شاء الله في المستوى الكبير وباش نحطوا نتيجة ايجابية ونفرحوا المغاربه، فريق الجمهور المغربي والشعب المغربي اللي كينتظر منا الكثير. كنتمنى ان شاء الله باذن الله نمشيو ابعد الحدود في هذه la compétition ان شاء الله. وكيف ما كنعرف البطولة المغربية في اقوى الدوريات اللي كاينه، فكنظن بانه اللاعبين اللي كيتوفر عليهم المنتخب المحلي. فلاعبين في المستوى الكبير، لانه حنا كنا كنعرفوا منذ البداية ديال la compétition باننا on était les favoris، لانه اللاعبين اللي كنتوفروا عليهم، لا الجهاز التقني، لا les conditions اللي تحضرت فيهم المنتخب المحلي، لا حتى بالنسبة للدعم اللي كان، فكنظن بانه كان كيوحي بان المنتخب المغربي، وانا ما كانتش عندنا بالنسبة لينا c'était pas une surprise، لانه ملي كتوفر على لاعبين قوي وكتكون عندك une grande variation في le jeu، فكنظن بانه بانت على ال terrain، لانه ولا شفنا المقابلات ديالها، à part le match ديال التنزاني اللي رواندا اللي كان فيه شويه، كان il était un petit peu serré وتلعب على les détails، فكنظن بانه المقابلات كلها اللي فاز فيها المنتخب المحلي ففاز بها عن جداره واستحقاق وبحصص اللي هي عريضة نتيجة واداء. La pression كيف قلتو fait partie du foot، ال pression هي عامل من العوامل اللي كتكون، كيف الرياح كاين la pression، كاين ال terrain، كاينين بزاف ديال العوامل اللي il faut bien les gérer و il faut bien les maîtriser. هاد العوامل اللي maîtrisيتيهم، فكنظن بانه tant que tu veux être champion، هاد العوامل كلها خاصك تحكم فيها. الا ما تحكمتيش في هاد العوامل، كيفاش غتكون انت champion وانت ما كتحوز؟ Le détail de détail، il faut pas le négliger. وان شاء الله باذن الله حنا عندنا مجموعة ديال اللاعبين اللي في المستوى الكبير، حضرنا ما هو فيه الكفايه، قمنا مقابلات اللي هو اعدادية في المستوى الكبير. نتمنى ان شاء الله باذن الله هذاك الاداء اللي قدمناه في المقابلات ان شاء الله باذن الله الاعدادية يكون غدا ان شاء الله ضد la Gambie، ونتمنى وانا واثق في اللاعبين ديالي بانهم ان شاء الله باذن الله غيكونوا في الموعد وغيفرحوا الشعب المغربي ان شاء الله باذن الله. شكرا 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 الاخوان.